السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير. مرحبا بكم معايا في نهار جديد وفيديو جديد كيف ما العاده. نتمنىكم كلكم تكونوا بخير وعلى خير وفي امان الله وحفظه يا ربي. ان شاء الله غادي نحضر معكم واحد السيرو ديال هاد المنزله وديال هاد الكحبه وهاد راكم عارفين كلشي كيعاني من هاد من هاد الكحه اللي كاينه، وان شاء الله غادي يكون واحد السيرو اللي هو زوين والانسان يحاول على الذات ديالو من الادويه، من السيروات. الذات ما خصهاش تولف الدواء بزاف، وقد ما الانسان حافظ على الحاجه اللي هي طبيعيه وصايب شي حاجه طبيعيه غتكون حسن. اليوم غادي نحضر معكم السيرو بليمونه وحده فقط. حيدت ليها الراس من هنا ومن هنا كيف ما كتشوفوا. غادي نحكها بعد ما غسلتها مزيان باش ما كيبقوش فيها ديك النقيطات اللي كيكونوا كيبانوا كحلين. تغسل مزيان. عندي الشيته ديال الكوزينه غسلتها بها صافي، وعندي معلقه ديال سكينجبير مطحون على اليد غبره، وعندي معلقه ديال العسل الحر. دابا غادي نحك هاد الليمونه، نحاول نحك غير الفوق ديالها، ما نوصلش لهاد البيض. هاد كيف ما كتشوفوا كتبقى واحد الاماره ديال الصفوريه في ديك الجلده البيضاء باش ما كنوصلوش ليها. والجلده الفوقانيه بغيتي تقشريها بالموس رقيقه وما توصليش للبيضه وتقطعيها ماشي مشكل. بغيتي تحكيها بهذه الطريقه كتجي سهله حتى في هذا. المهم هانتو كيفاش بقات الليمونه شنو طاح منها نهائيا واش وصلت للجلده البيضاء. نتمنىكم تتابعوا الفيديو حتى الاخر. وراه هاد السيروا البنات غزال ما ان شاء الله غادي نحضروا معكم، ونتمنىكم غادي تجربوه وتردوا عليا. سيرو زوين طبيعي ديال يدك، وفيه مكونات اللي هما غزالين. راكم عارفين هاد المكونات فيهم بزاف، بخصوصا الليمون فيتامينات سي، العسل الا كان حر خصوصا الا كان ديال الدرغموس ماشي مشكل. الا ما كانش ديال الدرغموس اي حاجه حاضره عندكم ممكن تحضروا بها هاد السيرو. حتى لا ما كانش العسل الحر 100% يكون عسل هكا كيف ما حضرتو معاكم بالاعشاب ولا عسل ديال الدرغموس، راه كيكون زوين بزاف. صافي بعد ما حكيت هاد القشور ديال الليمون في الكاسرونه غادي نحيد هاد الجلده البيضاء، وغادي حتى الليمونه غنديرها كامله غتنحيد منها غير الجلده البيضاء. صافي غادي نقيها هكاك طريفات رقاق ونحطها، نقي منها الخويطات البيضين الا كاين شي خويطات بيضين اللي كيكونوا في الوسط ديال الليمونه. وها نتوما كيف ما كتشوفوا هاد لبسوه ولا كتحيد هاد البيضه هذه القشره البيضاء صافي، ونقطعها طريفات وغادي نديرها فيها الكسرونه، وغادي نزيد معها كاس ديال الماء، كاس العنبه ولا كاس اللي كتشربوا به اتاي، راه تقريبا ما كيكونش بيناتهم فرق بزاف. هاد كاس ديال الماء ديال الروبيني عادي غادي نزيدوا على هاد الليمونه اللي هي كامله نحيد منها غير القشره البيضاء، وغادي نديرو فوق العافيه مهيله ونخليه يطيب مزيان. ونحاول نحاول من ندير فيه سميتو من نديرو يطيب فوق عافيه مهيله، ونحاول نبقى نمعك فيه بواحد المعلقه هكاك ديال العود. نبقى نمعك فيه مزيان باش يتبخ ويطلق دوك الفيتامينات اللي كاين في هذا الليمون. وما غاديش نضيف معاه العسل وسكينجبير دابا حتى يطبخ ليا الليمون. وهذه راه وصفه زوينه البنات، ما كتخليش ديك الكحه نهائيا ولا داك الجرح اللي كيكون في الصدر. غادي نتمنىكم هذه الوصفه تجربوها وتشاركوها مع العائله، مع الخوت، مع الصحاب اللي عندكم في الواتساب. راها زوينه وغادي يرحموا عليكم والديكم، وتا انا كنسالكم رحمه الوالدين. الله يرحم جميع الامه الاسلاميه يا ربي، الحيين والاموات فيهم. هانتوما نقيتو مزيان. هكا نحاول نديرو به معلقه ديال العود. كنبارك لكم في شهر شعبان. نتمنى يدخل علينا وعليكم وعلى جميع الامه بزياده في الايمان والزياده في حب الله والرزق والصحه والسلامه يا ربي. هانتوما هو كيتطبخ وانا كنحاول نمعك داك الليمون هكا بحال هكايا دغيا. راه تبارك الله الليمونه حلوه دغيا طلقات وترخفات صافي. وغادي نحيد بعد ما طيب مزيان غنطفي عليها العافيه، راه كطيب على عافيه مهيله باش يجي داك السيرو زوين، سيرو طبيعي غزال بزاف صراحه وزوين ومفيد للكحه والجرحه اللي كتكون في الصدر. كتحسوا بواحد الجرح في الحلق ولا الجرح هكا تكحبوا وتحسوا بالصدر ديالكم عامر
ولا راه دابا هاد المنزله اللي دازت الحمد لله راه هاد الشتا بعدا ملي صبت راه شويه شويه الانسان اللهم لك الحمد باش كتصب الشتا كتمشي ديك المنزله اللي كتكون. وهانتو بعد ما برد الليمون خليته برد عاد غادي نديرو في المونينيكس وغادي نطحنو. غادي نحاول نصفيه مزيان، زدت مع سكينجبير معلقه صغيره ديال السكينجبير. ودابا طحنته مزيان وغادي نديروه في الصفايه رقيقه وغادي نصفيه. وغادي نزيد من بعد ما غنصفيه طالعه منه واحد الريحه زوينه البنات صدقوني راه سيرو غزال. بعد ما غادي نصفيه عاد غادي نزيد عليه ديك المعلقه ديال العسل وغادي نعاودو فوق العافيه مهيله حتى ما يبقاش الماء، يبقى غير داك سميتو بحال غيبقى غير العصير ديال الليمون مع العسيله يختار لينا مزيان. عاد غادي نديرو في القريعه ديالو صافي وغادي نحتفظوا به هكا اللي فيه هاد الرواح ولا الكحبه ولا هذا خليه حتى تبغي تنعسي اختي، ماشي تشربيه وتشربي الماء ولا تشربيه وتخرجي للبرد وراه غتعرقي. عرفتي على عرق فاش كتشربيه غتحسي براسك كترخفتي وغتعرقي بزاف. والغد لي ان شاء الله غتصبحي بخير وعلى خير. الله يشافي الجميع يا ربي. هانتوما راني زدت العسل دابا شوفوا كيفاش جا كيجي سيرو طبيعي حتى الريحه اللي كتطلع منه ديال السيرو. شوفوا على اللون فيه كيف فتح الشهيه البنات وكنبقى نحرك هكا هو شوفوا راه كيبقى كيطلع داك الباقات يتربخ مزيان صافي. وبعد ما غنحس به طاب مزيان طفيت عليه البوطه وخليته حتى برد. هانتوما حتى دوك الخبيطات ديال السكينجبير ما كيبقاو في الصفايه مع كنصفيه في الصفايه رقيقه. وبعد ما برد غادي نديرو هنا في هاد القريعه ديال الدجاج ونحاول نسدها مزيان. خليته تبرد من طبيعه الحال. عاد درتو في القريعه ديال الدجاج حاولوا تسدوها مزيان وصافي. بعد ملي تبغيو تنعسوا بعد ما تتعشاو وصافي وتجيو للفراش ديالكم تبغيو تنعسوا تشربي اختي معلقه كبيره ولا كان الدراري الصغار عطيهم بحال هكا نص معلقه ولا معلقه صغيره. وتفكريني راها وصفه زوينه بزاف وسيرو زوين بزاف لحقاتاش بزاف الاخوات وبزاف من نفسنا حنا دوزنا هاد الرواح هذا. الله يشافي الجميع. وندوز معكم دابا المدينات الجديده غنشارك معكم ملي كنت البنات في جديده وعجبوني بعض اللقطات وقلت علاش لا ما نصورهمش مع البنات. هاد المحل تبارك الله شوف كيفاش داير ديال الخضره. قلت انا علاش لا ما غاديش حتى بزاف الناس كياخذوا فكره على خضار اللي كيكون عنده جميع انواع الخضره. بحال دابا اللفت المحفور بالتراب ديالو والخضره تبارك الله بالورق ديالها. شوفوا البنات خرشف كاين الفول طري كاين البسباس بالورق ديالو او كاين الفجل بالورق ديالو. لحقاتاش كاين شي خضره مثلا بحال الورق ديال البسباس كيف ما كتشوفوه بالورق ديالو. الورق ديالو كاين بزاف الوصفات كيجي فيهم زوين مثلا هكا شلاضه تبغي تحضريها هذاك الورق ديال البسباس ممكن تفرشيه ممكن تزيني به ممكن كيعطي واحد اللوغو زوين البنات. وكاين حتى الخضره بالنسبه للناس اللي خدامين واللي موظفين كيجيو معطلين مزروبين الله يكون في العون الله يدا. كيلقاو الطويسه مقاده بالخضره كلها على حسها وطريقه كيف ما بغيتي اختي كاملتك تجي ولا طويجين كيجي. شوفوا هاد الحاره شحال غزاله فيها الالوان فيها الصفراء فيها الحمراء فيها الخضراء فيها حتى البيضاء. كيف ما تشاهدتي طويجين كيجي كيف ما غتجي غادي تاخدي ديك السوبيره ولا ديك الميكا. انا كنقول هاد الهضره بالنسبه للناس اللي كيخرجوا معطلين بالنسبه كيكونوا فيهم حتى مثلا الزوافريه مساكن اللي خدامين. شوفوا هاد السوريست في الصفر وكاينه في الاحمر. بالنسبه الاولاد هكا اللي كيكونوا مساكن كيقراو كيكونوا خدامين وما عندهمش وقت وكيجيو عيانين صافي كيبغي يدير الحيمه ويدير الخضيره كاين هاد مكيور صغيور كيجي في الطاجين مع اللحم ويكون اختي شي ملج ما تشبعيش منه كيجي غزال. كاين هنا الحمص كاين المهم جميع انواع الخضره. بالنسبه كيف ما قلت لكم الدراري اللي كيكونوا خدامين ويجيو عيانين الخضره مصايبه القوق جلبانه الفول اي مهم جميع انواع الخضره الخرشف هما مصاوبين. خلطيه اختي حركي وديري طويجينتك ولا كوكوتك ولا الصوبه ولا حتى السبانيخ هما دوك لي زيبانار هما مصاوبين تما مقطعين. كاين البقوله مقطعه
واللي عجبني في هذا المحل بزاف البنات وبغيت نشاركو معكم، هادو راهم اعشاب. الشاشيات اللي كنهز كنوريكم اعشاب، كاين مرد الدوش، كاين اليازير، كاين فليوام، شفتوهم فيها الشاشيات البيضين. ديك الاعشاب بالنسبه اللي كيبغي ينسم هكا الماكله ديالو يدي هكا اليازير، فليو، الزعتر. كاينين اعشاب كيبيعوهم مع الخضره خضرين طريين. بالنسبه هكا بزاف الشهيوات كيبغيو يتنسموا باليازير، ولا كيف ما قلت لكم بجميع انواع الاعشاب كاينين في هذا المحل هذا. كاين في مدينه الجديده، اللي كيعرف مدينه الجديده دكاله، من ديك النواحي ديال دكاله. وصافي ديتي راه هو تبارك الله ما شاء الله. كاين العنب، كاين الخوخ، كاين الشهديه، كاين هذا ما عرفتش شنو سميتو. ها هما شتو كيدير هذا البنات، ما نكذبش عليكم ما عرفت سميتو. انا سولتو على السميه ديالو ولكن ما بقيتش عاقله على ما عرفتش سميتو. كاين الخوخ، كاين الشهديه، داك الكيوي. تبارك الله الحمد لله بلادنا كلها خيرات. القرعه الحمراء اللي عزيزه على كل شيء. الربيع الحمد لله. وقلت علاش لا اللي ما نشاركش معكم هاد المحل الزوين صراحه الله، اللي فيه شي حويجات اللي عجبوني، خصوصا كيما هذه قرعه سميتها القرعه الشوكيه. هانتوما حنا عندنا في بلايص اخرين كيكون غير ديك القرعه كورجيط اللي هي حداها، ولكن هذه قرعه الشوكيه كتكون حلوه، كطيب في المرقه كتجي بحال الشكل ديال البطاطا الحلوه. هاد القرعه الشوكيه كاينه الباربه بالورق ديالها، شوفوا شحال زوينه، المنظر فيها باقا جديده. وكيف ما قلت لكم البنات كتعجبني الاعشاب اللي تكون طريه. وهنا غادي نشد معكم واحد شويه ديال الطريق في كيف ما قلت لكم في مدينه الجديده. غادي نشد معكم واحد الروبه كتعجبني، ها هي اللي فيها جوج خيل واقفين. ونتمنى الفيديو يعجبكم ان شاء الله يا ربي. وهنا غيكون سالا الفيديو ديالي ان شاء الله مع فيديو جديد. تحياتي لكم جميعا، ولا يخطيكم خوتي خواتاتي على المتابعه ديالكم. وما تنساوش البارطاج واللايك والكومونتير ديالكم محفز. بسلام عليكم.